شو؟ قديش الساعة هلأ؟ بنتي أكيد جوعانة، أنا لازم طعميها شيء. نياتي. نياتي. بنتي، شو عم تعملي حبيبتي؟ بنتك مو هون. بدي روح لعند بنتي، اتركيني روح. نياتي، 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 بنتك مانا هون، هي مانا هون أبداً. نياتي حبيبتي، خلاص لا تعملي هيك. ماما. نياتي، بترجاكي تقبلي الحقيقة. أنا منيحة كتير. بس أنت ليش عم تبكي مثل الأولاد؟ لا تبكي، لا تبكي، خلص اهدى أبي مانو. بنتنا ما عادت معنا. اسكت أبي مانو، شو عم تقول؟ اسمعوا، اسمعوا شو عم يقول هاد. أبي مانو معه حق، البنت ماتت نياتي، بنتك ماتت، فهمي بقى. بنتي هون، بنتي منيحة، هي لساتها فوق، هي نايمة بتختها، نايمة بأمان. ايه ماما، قولي لها لستي بنتي نايمة. نياتي، نياتي خلص بقى بكفي، فهمي بقى بنتك ماتت، بنتك ماتت، افهمي. لا بنتك خلص ماتت، ما عاد موجودة. لا لا بالك بنتي. بنتي وينها؟ أبي مانو. بنتي. كان لازم تكوني هون بغرفتك وعم تلعبي بهدول الألعاب، قاعدة مع عائلتك. كان لازم تكوني بحضن أبوكي هلا. من أول ما عرفت إنك رح تدخلي حياتنا أنا وأمك، ما عاد فكرت بشي تاني غيرك. بس ما لحقنا، كان في شغلات كتير حلوة لازم نعملها، كان في شغلات كتير بدي أقولها، كان بدي أضحك معك وجيب لك كل شي بتحبيه. أنا كان بدي ألعب معك، وكان بدي أحملك هيك وطير، حتى أني كان بدي أبكي معك. كانت حياتك كلها قدامك ورح نكبر سوا. كيف بدي أعيش بلاكي هلا يا حبيبتي؟ كيف بدي أتحمل؟